الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك سبحانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما أنعمت به علينا وأوليت. أنت الغني ونحن الفقراء إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
يا ربنا اغفر لنا ذنوبنا أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، والنجاة من النار، والنجاة من النار. يا ربنا أعتق رقابنا من النار، يا ربنا أعتق رقابنا من النار، يا ربنا أعتق رقابنا من النار. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، أن تقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعله الوارث منا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. إلهنا لا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل، إلهنا لا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل، إلهنا لا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل، إلهنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، إلهنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، إلهنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أصلحنا وأزواجنا وأولادنا، واجعلنا صالحين مصلحين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد أزواجنا وأولادنا، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، وردنا وردهم إلى الإسلام مردا جميلا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى التي إذا دعيت بها أجبت، وإذا سئلت بها أعطيت، أن تتقبل صيامنا. اللهم تقبل صيامنا،
اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم بلغنا ليلة القدر يا رب العالمين، اللهم بلغنا ليلة القدر يا رب العالمين، اللهم بلغنا ليلة القدر يا رب العالمين، نسألك نورها وأجرها وبركتها وهداها، ونعوذ بك أن نكون فيها من المحرومين. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، أنخنا مطايانا ببابك فلا تبعدنا عن جنابك. اللهم إنا نقف في بيت من بيوتك فنحن أضيافك، فاجعل قران الجنة والعتق من النيران. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار جميعا يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا جميعا من النار يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، نسألك العافية في الدنيا والآخرة، نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا، اللهم استر عوراتنا، اللهم آمن روعاتنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما، اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك أن تختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، واجعلنا في كل رمضان من المقبولين، واجعلنا في كل رمضان من المقبولين، اجعلنا في كل رمضان من المقبولين برحمتك يا خير الراحمين يا حي يا قيوم
برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. انصر المسلمين في فلسطين واحفظ المسجد الأقصى يا رب العالمين، ورد المسلمين جميعا إلى دينك مردا جميلا. اللهم في هذه الليلة الوترية المباركة لا تجعل لنا برحمتك ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا سددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا دعوة إلا أجبتها. برحمتك يا خير الراحمين، برحمتك يا خير الراحمين. إلهنا إن عبادك سوانا كثير، وليس لنا رب سواك. نسألك مسألة المساكين، وندعوك دعاء الخاضعين الذليلين. قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. فهذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصل يا ربنا وسلم وبارك على عبدك محمد، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، رب الملائكة والروح.